السلام عليكم. Renault Super 5 Auto Express. هذا واحد صاحبي عيط لي، قال لي يودي ما حبش قلاع، قال لي راح لي mécanisme. انا ضربت الله هنايا، شوفوا نتوما قولوا لي ال mécanisme، انا نشوف جديد. دوك هنا كاين احتمال واحد، الى هذاك ال disque نطيوان تكسر، وهذا احتمال ضعيف، ولا les circlips لي هنايا. حنا باش ما نصعبوش خدمة على رواحنا تاع نديرو نقلعو ال cardan، هذه هي الاولى، ونشوفو الا لقينا les circlips مكسرين سما les circlips officiel. غادي نقلعو ونشوفو، نقلعو الدراجة، نقلعو ال cardan هادي ونشوفو. هكذا نقلع الدراجة، نحلو ال boulon تاع cardan ونقلعو ال cardan هذاك، هذا نشوف. هادو هما les circlips، هذا يجي داخل، ها هو ال repère تاعه، voilà هذا يجي برا. ال circlips كيكون ناقص ما حبش الكاس يدور، تسمى الكاس يجبد هنا. واحد دايرين له زوج boulons rondelle ات، واحد ما كاينش كاع. كمل ال disque طاح، صار جديد ال disque، والله جديد ال disque، هاش سبحان الله. embrayé بالريح. كمان انا خاصني رسولات وراه. رسولات بحروا. سرعة الحريق راه هنا. واش بالك؟ بالي ما ركبوش الرسولات. ساوم ساوم. هذا هندي اللي صنعه، boulon طويل boulon صغير، واحد ما فيهش la tête. هذا اللي صنع disque plateau الرسولات. ايوا. هذا ال défaut من وزيد. انا عطيني غير la marque شيله، ما عرفتش كاع شي la marque. صايب ها boulon ات هذو تاع بلاطو. وزيد نسال. عرفت تاع carter ولا ها واحد تاع carter واحد. داير disque plateau. سادتي نقدم لكم mécanisme جديد للبيع، شو واحد خاصو جديد جديد، ها Moteur Express جديد كما راك تشوف، تركبه من ينقرض من ركبه هندي.